السلام عليكم، مرحبا بكم معنا فيديو جديد على قناه كوكتيل شانيل. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد دوازاتاي بالنكهه ديال الحامض، كيجي زوين بزاف، ما فيهش الزبده، والمكونات ديالو بسيطه وضروري غتكون عندكم متوفره. هنا كما شفتوا جوج حبات ديال البيض، يكونوا صغار ماشي كبارين. درت معاهم كاس لارب ديال السكر سنيده. خديت واحد الحامضه صغيره ودرت لها غير حكيتها مزيان القشره ديالها، حامضه كامله صغيره كتحكوا لها القشره ديالها. هنا غادي نخلط هادو هما الاولين، السكر مع البيض والمبشور ديال الحامض. دابا غنضيف كاس لارب ديال الزيت، كما ذكرت لكم راه ما فيهاش الزبده. غادي ناخذ العصير ديال نص حامضه، نص حامضه صغيره تاخذوا لها العصير ديالها. هنا ضفت كاس لارب ديال جوز الهند، هنا ضفت كاس ديال الدقيق مع 7 غرام ديال خميره الحلويات. غادي ندخل هذا الكاس هو الاول، عاد نبدا نضيف الدقيق شويه بشويه حتى كتحصلوا على واحد العجين اللي يكون رطب شويه، ما يكونش قاصح. هنا ضفت الكاس الثاني وغادي نبدا نجمع بيدي. هنا غنزيد الدقيق. انا في التالي غادي نذكر لكم شحال دخلت. صافي البنات، هنا بعد ما جمعتها تقريبا الدقيق خدات لي تقريبا 3 ديال الكيسان ديال العنبه، هو اللي درت انا. دخلوا نتوما شوفوا، حطوا 3 قدامكم ودخلوا شويه بشويه وخليوها هكا رطبه، راه كتبقى شويه كتلصق. خديت شويه ديال الكوك، غنضيف له شويه ديال الفاني. صافي كنوجد اللاطه ديالي كنفرشها بورق الطهي او دهنوها، لان الحلوه ما فيهاش الزبده فغادي تلصق لكم. دهنوها او ديروا بابي كويسون. بالنسبه للشكل البنات ديروا اللي بغيتوا، انا غادي نديرها لكم على شكل صبيعات كيجيو زوينين بهذا الحجم هذا. وكندوزهم في الكوك بلا ما ندير لا بياض البيض لا والو. تقدروا ديروا شويه ديال الماء الزهر الا شفتوا ما بغاش يلصق لكم، سيرتو داك الكوك اللي تيكون ناشف، ديروا شويه ديال الماء الزهر في يديكم ولصقوه بهذا الشكل هذا. تقدروا تكبروها تقدروا تصغروا، ديروا اللي بغيتوا. دابا مع البرد اغلبيه ديال الحلويات كيمشيو مع القهوه، فداكشي علاش كنكبرهم انا شويه، ولكن نتوما ديروا الحجم اللي بغيتوا. راه غتكونوا شفتوا دابا العجين كيفاش داير، هو كيتكور لكم ولكن راه رطب، يعني كنخليه رطب ما كنقصحوش. دائما هاد غريبات او حليوات اللي ما تيكونش فيهم الزبده من الافضل تخليوهم رطبين.
في هذا الاثناء كنكون كنسخن الفران على 180 درجه من التحت. غادي نطيبها من التحت هو الاول، عاد ديك الساعه كنحمروها صافي. نكمل التشكيل ديالهم ندخلهم يطيبوا ونشوفكم ان شاء الله في الشكل النهائي. فوالا البنات، كان هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. كتجي بهذا الشكل هذا، راه زوينه وسهله بزاف كما شفتوا، اقتصاديه. غادي نقسم لكم واحد الحبه كما شفتوا البنات. نقسم لكم تشوفوا الهشاشه ديالها، راه كتجي هشيشه بزاف ولذيذه بداك الحامض اللي كنديروا لها. غير الحجم ديالها بغيتو تصغروا على ديالي، صغروه شي شويه لان فيها داك شويه د الحامض كيزيد ينفخها. كنتمنى ان شاء الله تعجبكم. نشوفكم فيديو جديده. بسلام عليكم.